يا مساء الخير، كيفكم؟ شو الأخبار يا حلوين؟ أنا جاهزة مثل ما أنتم شايفين، زبطت شعراتي وزبطت الميك اب، بس مو حاطة عدسات ومو حاطة ايلاينر. أنا تقريبا جاهزة إني أفتح live، بس مشكلة النت. عم سوي النت وبعدها رح أفتح live، بس بدي شاوركن أخذ رأيكم بموضوع. الموضوع وهو كالتالي، بس بالسناب الجاي. طيب يا حلوين، شوفوا، أول شي قربت الكاميرا. موضوع وهو كالتالي، أنا هلأ مو حاطة عدسات، بس بدي أعرض عليكم لونين، هون لون وهون لون، وانتو بتختاروا إذا حبيتوا لون من العدسات اللي رح أحطها. تمام؟ هلأ أول لون عندي إياه هو عسلي، أنا بحبه الصراحة، أنا من عشاق هذا اللون، بيجي عسلي فاتح. طريقة بعد ما تغسلوا العدسة منيح، أنا بنزلها هيك وبرفع عيني لفوق، بحطها على طرف، بس حطها على طرف بتطلع بس على الزاوية محل ما حطيت العدسة، ولبست العدسة. شايفين؟ الموضوع سهل كتير وبسيط، بس انتو بدكن تركزوا. حطيت اول لون، هلا رح احط لكم اللون الثاني واللي هو لون الاخضر. انا كمان بعشقه لهذا اللون، بموت عليه. حطيت لكم فلتر كتير خفيف كرمال تشوفوا الالوان، لون العدسات. تعالوا هلا بالعين الثانية شوي بتغلى، بس ان شاء الله ما اتغلى قدام الكاميرا. نعمل هيك، دقيقة شوي هون ما لازم زبطها. okay، بعدين بتطلع. شايفين؟ شوفوا هلا انا من قبل ما البس العدسات عيوني شوي حمر اليوم، متحسسين لانه انا اليوم بكيانة شوي، بس مش انه شي مو منيح صاير، الحمد لله، بالعكس اليوم كتير كان حلو. دقيقة لظبط هالرمش، بس القصة انه حلمت حلم مو حلو وزعلت وبكيت وهيك. شوفوا هيك اللون العسلي، هيك اللون الأخضر. هنا انتوا بتشوفون هيك يعني الشباب رح يشوفون هيك انه يقولوا أوه ما في فرق وكذا، بس أنا في فرق بنات، انتوا حتلاحظوا. خلوني اخفف الإضاءة دقيقة، فت بأنفكم. غبشت الشاشة. هيك بدون يعني الإضاءة كتير خفيفة، وهيك مع إضاءة عالية. فأني لون حبيته أكتر؟ وهل عيوني مع عدسات أحلى ولا بدون عدسات؟